السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، أنا أختكم من إيطاليا، كنمثل جميع المغاربة بإيطاليا وأوروبا جميعا، وكنمثل خواتاتي بالمغرب. أولا كان الموضوع ديال اليوم هو الملك عدنان اللي بقى فيا بزاف من قتلوه وتعداو عليه. فأنا كنطالب جميع المغاربة بداخل أوروبا وخارج أوروبا يتضامنوا مع هذا الولد ويبارطاجيو القصة ديالو ويدعموه. فأنا بقى فيا بزاف القصة ديال هذا الولد مسكين. هو كان مع والديه عايش بخير وعلى خير، فإذا به جا هاد الوحش تعدى عليه. غنعاود لكم القصة ديالو. عدنان فهو ولد طيب وخلوق جدا. فمن بعد ما تصاب بهذا الاعتداء انا عاود لكم كيفاش كان الولد مع باه في الحانوت. اذا به باه كيسخر الدري، قال عطاه 400 ريال، قال لي غتمشي تسخر ليا. وهذا الوحش هذا كان ديجا مقرر ودارس القصه كيفاش غيدير الولد يستدرجو ويتعدى عليه. الو بما ان الدري باباه عنده صناك تما كاين في الدريبه ديالهم. الدري مره كيمشي معاه مع ما كايناش القرايه وداك الشيء، كيمشي للحانوت كيبقى معاه كيعاونو وهذا. فاذا بد هذاك الوحش اللي تعدى على الملك عدنان قرر باش ذاك النهار يتعدى عليه. الدري كان غادي للحانوت ما به ماليه، استدرجوا هذاك الوحش. قال ليه عدنان كاين واحد الروض هنا قريب للدار، توريه ليا فين كاين؟ راه ما عرفتش، كنقلب على شي روض الاطفال. قال ليه عدنان انا غادي نمشي معك. هي هذيك داه معاه في الطريق بحال هكا غادي. قال لي بلاتي راني نسيت التليفون ديالي في الدار. الدري على حسن النيه ديالو، وهذاك الدري كياكل ساندويتشات عند باه في المحل، تاق فيه. قال لي صافي نمشي معاك نوريك المحل وهذا فين كاين الروض. الاخر قال لي تسنى نمشيو نجيبو التليفون من الدار. يلا معايا نقلبوا على التليفون ونعاود وريني الروض فين كاين. الدري مشى معاه على حسن النيه للدار. الاخر دارس القصه ديالو مزيان، دارس البروغرام اللي خصو يدير ليه ويتعدى عليه داك النهار. استدرجوا قجو ضربوا. الدري رفض، كان كيلومو داك الشيء، خليفو بالسيف عليه وخنقوه هكا وتعدى عليه جنسيا جسديا وضربوه. وما اكتفاش بهذا الشيء كامل، شدوا مسكين قتلوه ولواه في واحد الزربيه. كيف ما كيقولوا المصادر اللي حقوا معاه، لواه في واحد الزربيه خلاه حتى نعسوا الناس. والراجل عرف فين غادي يمشي يدفنوه في واحد الحفره قريبه تما كاين هذيك الاحياء اللي حداهم. هذاك الشيء اللي وقع. الراجل مع 4 الصباح قرر باش يديه. شي ناس كانوا شافوه معاه في العشيه صوروه بهذيك الفوقيه وشويه اللحيه مع عدنان. وطبعا كلشي الناس شافوا ديك التصويره مني كان بالفوقيه وباللحيه. داك المجرم شنو دار؟ مشى حس اللحيه وقاد الحاله باش ما يعرفوا حتى شي واحد. ولكن الروح عند الله عزيزه. الله اكتشف، بينوا على الحقيقه ديالو، شدوه البوليس من خلال ديك التصويره اللي دارت في الفايز وفي الانستغرام وهذا. وكنشكر المغاربه كاملين اللي داروا البارطاج وهذا. الحمد لله. اللي بعدا يشفي غالي دوك الوالدين اللي الام مسكينه غيبات وما بقاتش كتنطق. الاب حتى هو هنا من الله به واحد الحاله مصدوم. الجده مسكينه داوها ليرجونس، سكته قلبيه، ما عرفتش واش عايشه ولا لا. الجيران في حاله، الدرب، العائله، كلشي مساكن مشوشين وفي حاله، لان ما بقاش الامان، ما بقاش الثقه، ما بقى. لذا كنوصيكم الامهات والوالدين، عافاكم الله يعطيكم السر، ما تبقاوش تسخروا الوليدات ديالكم. ما تبقاوش لبسي اختي الجلابه ديالك وسيري قدي الصخره ديالك وجو الاب كذلك يحاول يمشي يقضي الشغال ديالو بوحدو. ما بقى الثقه في الناس، ما بقى الثقه في الجيران، ما بقى الثقه في حتى شي واحد. فلهذا كنطلب منكم الامهات والاباء ديروا المسؤوليه ديالكم وما تبقاوش تسخروا الوليدات، لان الدنيا خيابت، ما بقاتش كيف ما كانت واحد الوقت. الناس كيمشيو للمدرسه بوحدهم كيلعبوا ترونكيل. دابا لا،
كلشي تبدل. يعني حتى حنا خصنا نبدلو الكاركتير ديالنا، نربي ولادنا بانهم ما يثقوا في حتى شي واحد، ما يمشيو مع حتى شي واحد، ما ياخذوا حتى شي حاجه من شي حد، ماكله ولا فلوس ولا اي حاجه، وما يضحكوا مع حتى شي حد. الغريب كيبقى غريب، واخا جار، واخا اخ، واخا العائله. فاحنا شفنا بان بزاف الحالات في المغرب وقع لهم ما لا يتصور على البال، فدوك الوليدات من العائله، العمام، الخوال، حتى الجد. الله يسر والله يحفظنا والله يسر الامه العربيه والاسلاميه في جميع دول العالم ان شاء الله. فلذا ردوا البال لوليداتكم، الله يعطيكم الستر. فهنا في اوروبا ما كاينش الثقه. من شحال هادي كنديو وليداتنا واخا كيوصلوا حتى الاعدادي نديوهم ونجيبوهم، ما ياخذوا من عند حد، ما يمشيو مع حد، ما يتسخروا لحد ما صافي. وصلنا لواحد المرحله اللي كله الدنيا ما بقاش ثقه، كل واحد كيتكلف بوليداتو، كيتكلف بالسخره ديالو، كيتكلف بالمسؤوليه ديالو. عينك ديما محلولين على وليداتك، ديما تسوليهم، ديما عندك انكي توعيهم. شوف ولدي ما ديرش ثقه في دوك الدراري الكبار، ما تجلس معاهم، ما تمشي معاهم. تقدر تاخذ صديق واحد ليك في السن ديالك، ما يتجمع معاهم، ما يتسخر معاهم، ما يضحك معاهم، ما يتبادل معاهم الكلام. هادشي كلشي نعلموه لوليداتنا. حتى واحد ما يقدر يمسهم في المناطق ديالهم، لا في الجسم ديالهم ولا في الجسد ديالهم. نحاولوا نفهمهم هادشي كامل، نقولوا لهم نشرحوا لهم بان كاينين شي ناس خايبين كيتعداو على الدراري الصغار جسديا، و كيمسوا لهم مناطق ديالهم الخاصه ديالهم. نشرحوا لهم على عندك لمسك ولدك شي واحد هكا ولا قاصك ولا هذا داعي ولا دور، ونعلموا حتى الشخصيه تكون قويه. كينعلموا يحضي خوت ويحضي صحاب ويكون على بال دائما ننبهوا وليداتنا من هذا. حنا كنا كنحشموا بكري، ما كنقدروش الوالدين ما كانوش كيقدروا يقولوا لنا كلشي عندكم، ردوا البال لا شي واحد يستدرجكم يدير لكم. ولكن دابا حنا بالدور ديالنا نتفهموا وليداتنا ونشرحوا لهم على كلشي. ايوا خوتي المغاربه، كنطلب منكم جميعا داعيو بالقصاص لهذا المجرم اللي تعدى على الولد عدنان او الملك عدنان. وكنتمنى المغاربه كاملين يبارطاجيو ويتضامنوا معاه. وكاينين كيف ما ان اولاد بزاف وقع لهم نفس الشيء. بسيمانه من بعد هذا الشيء كنشوف في الانستغرام فيسبوك جوج الاطفال اخرين تخطفوا، حتى هما ديروا لهم مساكن باش ما يخطفوهمش يتعداو عليهم، تكون النهايه ديالهم بحال الملك عدنان. لذا خوتي ضامنوا كاملين ونحضروا وليداتنا ونردوا البال لراسنا ولوليداتنا. كيف قلت لكم اخواتي اخواني، نضامنوا جميعا مع هاد الاولاد اللي كيتخطفوا، وكنتمنى من الحكومه حتى هي تقوم بالواجب ديالها. وكنشكر الشرطه اللي قبضات في الحين على المجرم اللي تعدى على الملك عدنان. وكان نطلب التعازي ديالي، كنعطي التعازي ديالي للام والاب والعائله والطفل عدنان. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي حبيباتي والاحباب ديالي وجميع العائله ديال عدنان. وكنطلب منكم الى عجبكم الفيديو ديروا شير واشتراك، ونتمنى ما يوقعوش بحال هاد الحالات. وعافاكم الاولاد الكبار ولا الرجال، ما تعداوش على الوليدات الصغار، فهما ملائكه، فهما رجال المستقبل. كنتمنى ما تعداوش عليهم، وكنتمنى يكون كل شيء على بال، وردوا البال وليداتكم بزاف بزاف بزاف. وكنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير، وعافاكم. كفايه الناس مساكن مأزمين اقتصاديا ومأزمين نفسيا مع كورونا ومع الفلوس قلال، ومع الناس عندها ديجا ضغط نفسي. ما تزيدوش حتى على وليداتهم اللي هما الامل
عند الآباء ديالهم باش يكونوا وليداتهم المستقبل ديالهم أحسن. تزيدوا نتوما تخلعوهم، ما يكونش أمان لا في الزنقة ولا في الدار ولا في المدرسة، حشومة وعار وعيب. تضامنوا جميعا مع الوليدات ديالكم ومع ولاد الدرب وولاد المدرسة، واللي شاف شي حاجة واللي شاف شي منكر في الزنقة يحاول بما أمكن ويعيط بالتليفون ولا يعلم ولا فالجرائم كثرات. عافاكم ضامنوا المغاربة وبلاش هاد القصص وبلاش هاد الجرائم. فاحنا لسنا عن غنى عنها، فالضغوط من جميع الجوانب. خليو الوليدات عليكم في الثقة. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي وتشتركوا معايا في قناة كالا أنابيلا، والى اللقاء، وتعازي الحار لجميع المغاربة ان شاء الله. عافاكم، نضامنوا جميع وندعيو القصاص لهذا المجرم، فجهنم إلى هذا المجرم. السلام عليكم، دمتم في رعاية الله. سلام.